السلام عليكم تلاميذ والتلميذات ديال المستوى الثالثة إعدادي مسلك دولي. إذا من بعد ما انتهينا من المجزوعة ديال الميكانيك، اليوم إن شاء الله لنا موعد مع أول درس يعني في المجزوعة ديال الكهرباء. المجزوعة ديال الكهرباء اللي فيها 3 ديال الدروس. أولها يعني الدرس اللي غادي نقدم لكم اليوم إن شاء الله اللي هو لا ريزيستانس إلكتريك و لا لوا دو أوم. إذا بالنسبة لا ريزيستانس إلكتريك ماشي شي حاجة اللي هي غريبة عليكم ولا شي حاجة. لا ريزيستانس إلكتريك ولا المقاومة الكهربائية راكم شفتوها بالنسبة للسنة الأولى إعدادي. إذا الدرس يعني كان قاسم لجوج ديال المراحل. لا ريزيستانس إلكتريك غادي نديرو غابيل لا ريزيستانس إلكتريك، c'est-à-dire comment mesurer la résistance électrique, la définition d'une résistance électrique, ou bien de façon générale la définition d'une dipôle qui est caractérisée par une résistance électrique. Et on va voir quelle est la relation entre la résistance électrique et la loi d'Ohm, c'est-à-dire les deux parties اللي غادي يكونوا عندنا ان شاء الله في هذا الدرس. اذا الدرس ديال اليوم كما قلت لكم دونك لا ريزيستانس الكتريك اللي يعني او لا لوا d'Ohm. دونك كما كتلاحظوا هنايا اون كومبوزونت الكترونيك، هنايا عندنا اون كومبوزونت الكترونيك وهنايا عندنا يعني اوم يعني اللي اختار علينا هاد المقاومه هذه. دونك كما كتلاحظوا هنايا عندنا سامبول ولا باغ اكزومبل يعني لا ريزيستانس الكتريك. هنايا كتلاحظوا دي زانو، هادو كيتسموا دي زانو كولوري يعني كيتسموا حلقات ملونه. هنايا اون كومبوزونت الكترونيك يعني كما كتعرفوا جميع لي كومبوزونت الكترونيك اللي كنستعملوا في المنازل يعني دائما كنلقاو فيهم مثلا مقاومات. اذا هنايا كيكونوا مجموعه ديال المقاومات ولا مجموعه ديال هذا يعني هما هادو سواء كيكونوا باغ اكزومبل دي كولور يعني تكون يعني فيهم دي كولور ديفيرون. اذا هذه هي ديبول ولا كنسميوه مثلا اون ريزيستانس. ثم يعني هذا هو العالم اوم، سيتي العالم اوم اللي يعني اللي اكتشف لنا هذا الشيء. دونك بالنسبه اون فا كومونسي بار un petit rappel, c'est-à-dire le mot ohmique ou bien le conducteur ohmique dans les appareils électroniques dans le symbole, c'est-à-dire les conducteurs ohmiques on les trouvait dans les composantes électroniques. يعني السامبول ديالو هو R، يعني كنعطيوه اون سامبول اللي هو R. دونك بلاتي نشوف باش تبقاو تبعوا معايا. دونك هنايا كما كتلاحظوا كنعطيوه ان سامبول اللي هو ار، وهنايا حتى هو يعني في لا رياليتي هكا كيكون. ومثلا في لي سيركوي اللي كنستعملو سيتادير باش يعني لو سامبول ديالو يعني باش نرسموه مثلا في ان سيركوي الكتريك ايتترا. اذا كنستعملو هذا لو سامبول هذا. دونك هاد l'appareil électronique صافي se caractérise par une grandeur électrique اللي هو لا ريزيستانس الكتريك. بمعنى هذا يعني هاد الموصل الاومي، هاد لو كونديكتور اومي كيتميز بواحد لا كاركتيرستيك. شكون هي لا ريزيستانس دو سامبول ار، سيتادير هذا كيتسمى كونديكتور اوميك كاركتيريزي بار la résistance R de symbole R. Son unité internationale ohm notée oméga، c'est-à-dire يعني الوحدة العالمية ديال la résistance هي ohm وكنرمزوا لها بهاد اوميغا. اي سو كالكولي افيك لي زانو، بمعنى ممكن نعرفوا يعني بهاد لي زانو. هاد لي زانو هادو مثلا عندهم هاد لي زانو كولوري، يعني شاك انو ولا عند كل حلقه عندها واحد الرقم مناسب. وراه كاينه واحد العلاقه يعني ممكن نعرفوا لا فالور ديالها ابارتيغ من لي زانو، او بيان الا ما بغيناش نعرفوا هكا كاينه عاوتاني طريقه اخرى اون يوتيليز ان انسترومون سيتادير اللي كيتسمى دونك هاهي افيك لي زانو كولوري او سو ميزور افيك لوميتر، سيتادير ممكن نستعملو حتى لوميتر اللي هو مثلا يعني ناخدو ان انسترومون اللي هو ملتيمتر وممكن نخدمو لوميتر. اذا حنا غادي نشوفو كيفاش كومون اون بو ميزوري لا ريزيستانس الكتريك. دونك غادي نشوفو هنايا هاد ليكسبيريونس هادي، نشوفو اون اكسبيريونس باش نديرو هاد لا ريزيستانس الكتريك. هاهي كما كتلاحظوا هنايا عندي باغ اكزومبل هنايا ان ملتيمتر يعني كما كنعرفوه كيتسمى متعدد القياسات،
صافي متعدد القياسات، بمعنى ممكن يقيس لي باغ اكزومبل يعني ممكن نستعملو على شكل فولتمتر، ممكن نستعملو على شكل امبيرمتر، ممكن نستعملو على شكل اومتر، داكشي باش تسمى ملتيمتر بمعنى فيه il peut mesurer plusieurs grandeurs، يعني ممكن نحسبوا به بزاف ديال ولا ممكن نقيسوا به بزاف ديال لي غروندور فيزيك. اذا حنا هنا بغينا نقيسوا لا ريزيستانس ديال هذا لو كونديكتور اوميك، سيتادير هنايا يعني كيكون عندي باغ اكزومبل في الاول في زيرو، بمعنى الا بغيت الفولتمتر يعني خصني نخدم هنايا ولا هنايا، بغيت الامبيرمتر يعني نستعمل هنايا ولا هنايا، انا بغيت يعني نحسب مثلا ولا نقيس المقاومه، سيتادير غادي ناخذ هاد لا زون هادي. علاش؟ لان هاد لا زون هادي فيها اوميغا، وقلنا اوميغا هي لونيتي ديال لا ريزيستانس الكتريك. اذا كنستعمل هنايا دوك كتلاحظوا لي كاليبر هادو باغ اكزومبل 2 ميغا، 200 كيلو، 20 كيلو ايتترا، سيتادير هادو هما لي كاليبر يعني اللي ممكن نستعمل. انا باغ اكزومبل بغيت نميزوري هادي، سيتادير دائما كنبداو يعني بان كون كاليبر، انا غادي وانا كنقص باغ اكزومبل حتى هنا تلقى لا فالور باغ اكزومبل هادي فيها 27.3 اوم. باغ اكزومبل الا بغيت نجرب اون اوتر ريزيستانس، هادي اون اوتر ريزيستانس كتلاحظوا هنايا ملي خديت لو كاليبر ديال 200 عطاني اش، لو ملتيمتر افيش 1. اشنو كتسينيفي هاد 1؟ كتسينيفي بان لا فالور ميزوري ديال هاد لا ريزيستانس هادي اي سوبيريور كو لو كاليبر، بمعنى ديك لا فالور ديال هادي شحال هنايا لو كاليبر، لو كاليبر تقريبا فيه 200، سيتادير هنايا راه لا فالور ديال هاد لا ريزيستانس هادي اكثر من 200، سيتادير خصني ناخذ واحد الكاليبر اكثر من 200. كتلاحظوا بلي غادي ناخذ عاوتاني يعني 2 كيلو، 2 كيلو سيتادير هادي 0.221 كيلو اوم، هادي 0.221 كيلو اوم يعني 0.221 كيلو اوم. اذا هذه هي لا ميثود باش كنحسبوا ولا بور ميزوري لا ريزيستانس électrique، c'est-à-dire هذه هي l'expérience اللي كنديرو pour mesurer la résistance électrique. ou bien on peut utiliser يعني هذوك les anneaux كما قلنا parce que on peut mesurer la résistance électrique à l'aide de deux méthodes, soit on utilise la méthode des anneaux, c'est-à-dire chaque anneau bien chaque anneau coloré correspondant à un numéro, ou bien on peut utiliser le l'ohmmètre. Donc on va continuer. Donc le rôle de conducteur ohmique, c'est-à-dire le rôle de conducteur ohmique, le rôle de conducteur ohmique est diminuer l'intensité du courant électrique et protéger les composantes électroniques. C'est-à-dire الدور ديال هذا الموصل الأومي هذا هو أنه كينقص لنا من شدة التيار، دو بلوس كيحمي لنا المركبات الإلكترونية في الدار، بمعنى هو اللي كيحمي هذه الأجهزة في الدار، والدور ديالو الآخر هو أنه كينقص من شدة التيار. نشوفوا هذا الشيء باغ اكزومبل يعني في هذه التجربه، ممكن أن نلاحظوا هذا الشيء في يعني في التجربه اللي غادي نلاحظوا هنايا. دونك غادي نمشيو نشوفوا هاد ليكسبيريونس هادي اونصومبل. ليكسبيريونس هي ميزور، دونك شفنا لا ميزور ديال لا ريزيستانس. نشوفوا دابا لي في رول دو ريزيستانس. دونك كتلاحظوا هنايا عندنا اون لامب، عندنا هنايا ان امبيرمتر qui mesure l'intensité du courant، وعندنا هنايا ان جينيراتور qui fournit le courant électrique. هنايا عندنا سي sans résistance, on observe qu'il y a un éclairage très fort، c'est-à-dire هنايا عندي واحد الاضاءه مجهده، وعندي la valeur ديال يعني le courant qui circule dans cette circuit، c'est-à-dire هو 265 milliampères. Si on intègre la résistance, avec résistance, on a ajouté une résistance électrique, alors l'éclairage de la lampe est diminué et aussi automatiquement la valeur de le courant électrique ou bien l'intensité du courant électrique elle va diminuer aussi, c'est-à-dire 152. Par contre, si on élimine la résistance électrique, la valeur égale à 265. Si on a ajouté la résistance, donc la valeur devient 152. C'est-à-dire le rôle de la résistance électrique dans un circuit électrique va diminuer la valeur de l'intensité de courant. Et aussi là notre rôle qui est de protéger les composantes électroniques. Donc voilà le rôle de la résistance électrique. Donc on va continuer. Pour un conducteur ohmique de résistance R,
Donc, quelle relation existe-t-il entre la tension entre ces bornes U et l'intensité du courant qui la traverse? C'est-à-dire, d'abord, là, c'est la rappel de la résistance, etc. D'abord, on va voir quelle est la relation entre la résistance et la tension aux bornes de résistance, et aussi le courant qui la traverse. إذا ما هي العلاقة التي تربط بين المقاومة وشدة التيار؟ المقاومة R والتوتر U وشدة التيار I. Donc on va faire une expérience. Donc on réalise l'expérience suivante qui comporte un générateur. شنو كتشوفوا هذا السهم هذا؟ Un générateur de tension variable. C'est-à-dire on peut varier la tension de ce générateur. بمعنى ما عندوش واحد لا tension qui est constante. مثلا par exemple un générateur مثلا كيعطينا 6 فولت غادي تبقى في 6 فولت ولا 8 فولت غادي تبقى في 8 فولت. نو يعني دو tension variable يعني ممكن نديروه جوج، ممكن نردوه 3، ممكن نردوه 4، ممكن نردوه 10 etc. C'est-à-dire هذا يعني générateur de tension variable. هنايا عندنا une résistance conducteur ohmique de résistance اللي هي 100 ohms. هنايا un voltmètre qui peut mesurer la tension au bornes de la résistance et un ampèremètre qui peut mesurer le courant qui circule dans cette circuit. C'est-à-dire هاد l'expérience هادي حنا غادي نشوفوها عاوتاني ensemble. donc نمشيو باش نشوفوا هاد التجربه هادي ensemble. دونك حنا غادي نشوفوا هاد التجربه ensemble. دونك هنايا هذه هي التجربه كما كتلاحظوا عندنا هنايا ان فولتمتر. دونك هذه هي الشيما ديال هذا يعني بحال هذيك اللي شفنا قبيله جينيراتور فاريابل، غير هنايا استعملنا الريوستار بلس هذا الجينيراتور هذا، بمعنى كتعطينا بمعنى هاد لا كومبوزونت هذه مع هذا الجينيراتور هو اللي كيعطيونا هنايا جينيراتور دو طونسيون فاريابل. يعني هنايا عندنا جينيراتور اللي هو مثلا كيعطينا طونسيون كونستانت، لكن حنا غادي نستعمل معاه واحد الريوستار. هذه كتعاونني باش انني نرد هذاك اللي كيعطينا جينيراتور اللي هو عنده طونسيون فيكس نردو يعطيني طونسيون فاريابل. صافي. اذا هذه ثم عندنا نون بيرميتر كي ميزور لا لو كورون اي ريزيستانس، وهنايا عندنا ان فولتمتر يعني اللي غادي يحسب ليا لا طونسيون او بورن دو سيت ريزيستانس. دونك عندنا البروميير سي ou bien la mesure numéro 1 عندنا le voltmètre affiche 4,76 هي 4,76. l'ampèremètre affiche 1,215 هي 1,200 par exemple 18. وعندنا le rapport هنايا c'est-à-dire U en volt I en ampère et هنايا عاوتاني عندنا le rapport U sur I égale à 3,9. نشوفوا par exemple deuxième mesure عندنا هنايا 1,84 وهنايا 0,460. هي عندنا هنايا 1,84 عندنا هنايا 0,472 وهنايا le rapport U sur I égale à 3,9. de même manière troisième mesure la tension 1,04 هي et la tension, le courant 0,266 هي et le rapport 3,91. troisième et c'est quatrième, cinquième et sixième, septième, huitième, neuvième et la dixième. C'est-à-dire هادو هما les résultats. donc la dixième عندنا تقريبا 0,26 la tension et 0,067 le courant et هنا كنلاحظوا le rapport U sur I égale à 3,88. donc هنا كتلاحظوا بان يعني في هاد لي ميزور هادو كاملين كنلاحظوا بان il y a une diminution ديال لا طونسيون. كتلاحظوا بان بدينا ب 4 هنايا 1 0 0 يعني كاين une diminution يعني de tension. يعني de même il y a une diminution aussi du courant. عندي حتى هنا واحد التناقص ديال الكورون، بمعنى كل ما تنقص هذه او كتنقص حتى اي، بمعنى بحال اللي قلت هنايا كاين واحد لا بروبورسيوناليتي، سيتادير كاين واحد التناسب هنايا ما بين او وما بين اي، بمعنى كل ما تنقص او كتنقص حتى اي. يعني كنقولوا بان او اي سون بروبورسيونيل، بمعنى اي مع او متناسبين. شكون هي متناسبين؟ بمعنى كاين واحد التناسب. الا كانت او مثلا كتنقص اوتوماتيكمون اي حتى هي كتنقص. الا كانت او لا طونسيون كتزاد اوتوماتيكمون حتى اي لو كورون غادي يتزاد. هذه هي شنو كتعني بروبورسيونيل. مي لو رابور او سور اي il est presque constant. كنلاحظوا هنايا يعني تقريبا راه ثابت 3.9 3.9 3.91 88 يعني presque هادو دي ميزور اكسبيريمونطال، c'est-à-dire presque
constante. يعني هذا لو رابور هذا U sur E il est presque constante. دونك هذه هي يعني التجربه ان شاء الله اللي يعني ممكن نشوفها في القسم 6. اذا هنايا كنفيريفيو باغ اكزومبل بان هذا لو رابور هذا كونستانت ومازال غادي نشوفوا النتائج مثلا يعني في التتمه ديال الدرس. اذا فوالا هذه هي ليكسبيريونس. ثم هنايا عندنا يعني لي كومبوزون ديال هاد ليكسبيريونس. كوندكتور اوميك دو ريزيستانس R هي 100 فولتمتر بور ميزوري لا طونسيون اونتر لي بورن دو كوندكتور اوميك c'est-à-dire لحقاش فاريابل داكشي باش ما درناش لا فالور ديالو هنايا. اون بيرميتر بور ميزوري لانتونسيتي دو كورون كي ترافيرس لو كوندكتور اوميك اي يعني لحقاش يعني الا كانت اون فارياسيون ديال U يعني او ميم طون تكون اون فارياسيون ديال لو كورون. جينيراتور دو طونسيون فاريابل دو 3 فولت ا 12 فولت بمعنى يعني هذاك الجينيراتور كيعطينا يعني اقل يعني لا فالور مينيمال دو طونسيون هي 3 et la valeur maximale هي 12. دو سامبول بمعنى هذاك هو داك السهم اللي يعني اللي شرحت لكم قبيله. ثم هنايا هذا هو الطابلو اللي لقينا ملي درنا ليكسبيريونس. اذا هادو هما لي ميزور اللي لقينا. اون شونج طونسيون جينيراتور اي اون ميزور لانتونسيتي دو كورون c'est-à-dire كنبدلو هذاك لا طونسيون وكنلقاو لي فالور يعني دو كورون وقلنا بان لو رابور U sur E il est presque constante. هنايا en construction graphique représente U ordonnée en fonction de I abscisse. c'est-à-dire هنايا غادي ندير مثلا U غادي بحال ندير واحد الداله. جو بونس راكم دابا في الرياضيات راكم كديروا لي فونكسيون. هذه سي اون فونكسيون افين بلوتو سي اون فونكسيون لينيير يعني داله خطيه باس با لوريجين. هذا لوريجين هو c'est-à-dire في الرياضيات هذه كتسمى سي اون فونكسيون لينيير باس با لوريجين. دونك سي اون فونكسيون لينيير. دونك هنايا كتلاحظوا بان هذا لاكس هذا فيه U c'est-à-dire la variation de U وهنايا la variation de I. كتلاحظوا بان كل ما تزادت U مثلا هنايا شوف هاد لا فالور هذه عندها مثلا جوج 0.02. هاد لا فالور عاوتاني هنايا عندها باغ اكزومبل 4 0.04. يعني كل ما تزاد هذاك U كتزاد حتى I. داكشي باش قلنا بان U بروبورسيونيل مع I c'est-à-dire متناسبين مع ولا U متناسبه مع I. يعني كل ما تزادت U كتزاد حتى I وكل ما نقصات U كتنقص حتى I. دونك هذه هي لا كاركتيرستيك. هذه كتسمى لا كاركتيرستيك يعني طونسيون كورون. La caractéristique étant une droite passante par l'origine de repère, donc c'est une fonction linéaire. La tension U et l'intensité E sont proportionnelles. Proportionnelles بمعنى متناسبين. ثم l'équation de la droite passante par l'origine de repère est Y égale à A fois X. هذه راكم تديروها في الرياضيات. Parce que يعني هاد la caractéristique c'est une fonction linéaire يعني la fonction ديالها en mathématiques Y égale à A fois X. Donc ثم عندنا la suite. Donc pour calculer le coefficient directeur ou bien le coefficient A اللي كيتسمى المعامل الموجه هادشي راكم تكونوا درتوه في الرياضيات. on prend deux points بمعنى غادي ناخذ واحد دو بوين كينتميو لهذيك لا كورب اللي شفناها دايره هكا. غادي ناخذ واحد دو بوين كيلكونك اللي بغيت عندها اكس او عندها اي ا و بي حتى هي عندها اكس بي و اي بي. اكزومبل باغ اكزومبل غادي ناخذ هذا لو بوين هذا ا اللي عنده 0.04 امبير وعنده 4 فولت c'est-à-dire اكس ا بمعنى اكس ا هو 0.04 امبير و اي اللي هو 4 فولت. دو ميم مانيير بي 0.06 امبير و 6 فولت. دونك A هو H هو la variation des Y des ordonnées sur la variation des abscisses يعني des X يعني YB moins YA sur XB moins XA صافي. c'est-à-dire بحال اللي كنحط هاد Y هنايا و X ديالها X YB XB YA XA كندير لي يعني لا ديفيرونس بيناتهم هي 6 فولت moins 4. دونك ملي كنحسب هادشي كنلقى 100 يعني 100 فولت sur امبير. هنايا 100 فولت يعني l'unité هنايا فولت ها هي sur ampère لأن هنايا la variation de courant sur ampère. Donc on a A égale à R égale à 100 ohms. Donc on remplace dans l'équation Y égale à A fois X, c'est-à-dire on va remplacer chaque grandeur يعني بهذاك le symbole ديالو يعني Y بلا valeur ديالو ou A بلا valeur ديالها ou X بلا valeur ديالها. إذا هنايا on remplace dans l'équation Y égale à A fois X, donc Y par U, X par I et A par R. c'est-à-dire هاد ليكواسيون هادي ولا هاد ليكواسيون كتولي على هاد الشكل هذا. عوضنا Y ب U وعوضنا A لقينا فيه 100 اللي هو R وعوضنا X اللي هي I. c'est-à-dire هذه هي هذا هو لا لوا د اوم. c'est-à-dire هذه هي لا غولاسيون ديالو بان لا غولاسيون ديال لا لوا د اوم U égale à R fois I بمعنى R
في I. R هي لا ريزيستانس ديال لو كوندكتور اوميك، I هي لو كورون كي ترافيرس هذا لو كوندكتور اوميك، و U هو لا طونسيون او بون دو كوندكتور اوميك. وهذا هو اللي كيتسمى قانون اوم، سي لا لوا دو، هذا هو لا لوا دو. وهذه هي اهم علاقه عندنا في الدرس، هذه هي باش غادي نخدموا في التمارين ولا غير ذلك في هذا الدرس، هي اهم علاقه اللي عندنا في هذا الدرس هذا. غير بالنسبه لي زونيتير خص تكون U بالفولت، و R خصها تكون بالاوم، و I خصها تكون بالامبير، سيتادير لي يعني لي زونيتي انترناسيونال. Donc, on a la loi d'Ohm. Donc, je connais la loi d'Ohm. La tension entre les bornes de conducteur ou bien les bornes de conducteur égale à sa résistance multipliée par l'intensité du courant qui le traverse. Avec U, tension en volts, d'abord ce qu'on veut le volt, et le mécanisme de volt خطأ. La résistance, ça تكون يعني بالأوم اللي كنرمزوا ليه أوميغا، و I, l'intensité du courant électrique en ampère. d'abord ça تكون بالأمبير. الا ما احترمناش هاد الوحدات هادو، هاد العلاقه كتصبح خطا، يعني ما كتكونش صحيحه. سيتادير الفو ريسبكتي لي زونيتي انترناسيونال. وهنا باغ اكزومبل يعني الا بغينا نديفلوبيو هذيك لا ريلاسيون ار ايكال ا يو سور اي اي ايكال ا يو سور ار. دونك او يعني هادشي اللي عندنا في هذا الدرس هذا. دونك هذه هي نهايه هذا الدرس. نتمنى ان يعني الفيديو يكون واضح، نتمنى ان يعني الدرس يكون واضح، ما كاينش اشكالات. اللي عنده عاوتاني شي مشكل ولا شي ملاحظه ولا شي حاجه ما فهماش ولا شي حاجه، رحنا في التواصل دائما وموفقين ان شاء الله.